القفطان تاني اللي دار حاله المرة اللي فاتت، كنت لبست كيفه في الغوج واليوم لبسته في ال noir. يا اختي la qualité. Bon، قبل ما نهضر على القطيفه وال qualité تاع القطيفه اللي راه مخدوم بها، القطيفه اللي يسموها مخمل السلك، voilà، اللي جاي فيها كي les reflets تاع السيروم، تشوفي des reflets فيها argentés. شوفوا لي داك التعمار تاع الحجرة chargé. يعني كي نقول لكم هذا قفطان ثقيل. كي نقول لكم le prix تاع هذا ال modèle par rapport الحجر اللي راه معمر به ونوعية القماش اكيد. Voilà، راه prix بزاف شباب. هذا القفطان فيه les tailles من L حتى 2 XL، 1,080,000. 1,080,000، chargé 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 بالحجره، يدير 1,080,000. Voilà، شوفوا le bleu roi تاعه، ال vert، les couleurs اللي فيه كامل. هاد القماش شابين يهبلوا، ال qualité تاع القماش شابه وزيد اللباس البنات. وكي تكون القطيفه élastiquée عارفين بلي الموديل راح يجيك شباب وما راحش يبين لك les défauts تاع la taille. يعني تاني القطيفه ونوع القطيفه يلعب دور في الموديل كيفاش راح يجيك، est-ce que يجيك شباب ولا لا. Voilà، دائما مع سلسلة ديامونتينا دريس. مرحبا بكم في وهران، في بولفار ماسكارا، ما بين guichet تاع سينما تاع ريكس وبين la poste تاع المدينة الجديده. وتاني هذا الموديل متوفر في كامل سلسلة ديامونتينا دريس. كاين تاني في الجزائر العاصمة عند الاخت ساره، la page تاعها ساره ديامونتينا Alger، في بازار طيبة الطابق الارضي مقابل la poste على montagne. كاين تاني في تلمسان باب جياد مقابل la maison Condor. كاين تاني في البليده، boulevard de 20 متر. De 20 متر. كاين في قلنا تلمسان باب الجياد. تحية تلمسان قلناها. الجلفه. في الجلفه، جلفه جديدة مقابل مسجد الرحمن. وكاين في ولاية سيدي بلعباس في غي مقادر. مرحبا بكم، فيديو قصير.